احلى حاجة ان شفايفي يبقى شكلها طبيعي، وان هي تبقى شكلها صحي طبيعي، وده اللي بيعمله الليب تانت. هقول لكم مكونات الليب تانت ازاي تعملوه في البيت. بنجر وكركديه حطيتهم على النار في حله، غليوا مع الميه لحد ما الميه قصرت كده شويه، رحت طافيه عليه، سبته يبرد وحطيته في الازازه دي. اوكي. واحد، اتنين، ثلاث معالق. تلاتة. وده اوكي. واحدة دم غزال الأحمر. اه عند العطار هو بيبقى فيه بني منه، وفي الأحمر الغامق والأحمر الفاتح. أنا هنا الأحمر بس. ماشي. هحط بقى. قد ايه بقى؟ طيب دم الغزال ده نتعامل معاه بحساسية قوي عشان هو ما بيهرجش. يعني أنا قوي. لما باجي باخد منه المعيار بتاعي سكينة بلاستيك طرفها اهو ده كده ذره اهو. دي اسمها ذره. وده بتحطيه ازاي بقى ده؟ بجيب دايما ازازه مانيكير فاضيه، كلنا عندنا ازازه المانيكير الفاضيه دي موجوده في كل بيت. هاخد قطاره فاضيه عندي واحط فيها. ودلوقتي بقى عندك ليب تانت تقريبا ب20 جنيه، انت اللي عاملاه from A to Z، بتحتفظي بيه في التلاجة او في مكان ما بتطلهوش الشمس. استنوا فيديوهات كتيرة تانية ومعلومات اكتر.